سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. ما شاء الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله أكبر الله أكبر. नहीं आ रहा ना, अभी रुक जाओ, इसको बड़ा करके लगाता हूँ. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله. اللهم زد فزد. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. صدق الله العظيم. جزاك الله جزاك الله. سبحان الله.